السلام عليكم ورحمة الله، معكم محل إلكترو عبدو. مرحبا بالإخوان والأخوات. بسم الله توكلنا على الله والصلاة والسلام على رسول الله. أول حاجة عائلة إلكترو عبدو مرحبا بكم. محل إلكترو عبدو كيرحب بكم. حنا فخورين باستقبال الزبناء ديالنا صراحة، واخا الضغط واخا هادي صراحة كندوزو وقت ممتع مع الزبناء ديالنا، الحمد لله. هادشي كلشي بفضل من الله تعالى. اليوم وجدنا لكم واحد البرومو الاخوان، للاسف غيكون هذا البرومو مستفيد فيه تقريبا واحد 30 زبون، ما كرهناش يكون اكثر ولكن الله غالب. يعني تقريبا 30 زبون، راه كاين ثلاثة ديال les articles، كل produit تقريبا كاين فيه ثلاثة، كاين فيه 30 الا سامسونج هي اللي كاين فيها تقريبا 12 قطعه. اخوان مرحبا بكم، livraison المغرب كامل الاخوان عبر الرقم الاتي 0661 59 38 06. على بركة الله نبداو. خويا اسامة، اول حاجة نبداو بها ال power bank. صراحة ال power bank اللي محيي عندنا في المحل، tendance ديال ال tendance، power bank ناضي كما كتشوفوا، فيه بزاف ديال الميزات، pourcentage هنا، زائد انه فيه الاضواء، شوف، زائد انه صراحة ناضي ناضي، فيه تقدر دير هادي en panne هنا، شوف ناضي. 30000، fast charge الاخوان بسرعة 22 واط، كيطلع ال VOOC الاخوان في اوبو وكيطلع التيربو في شاومي. الثمن ديالو الاخوان فقط 250 درهم. power bank يكفي تكتب الاسم ديال الشركة تعطيك كل شيء الاخوان. الثمن ديالو فقط 250 درهم، 250 درهم. كاين عندنا خويا اسامة الوافد الجديد، السلعة ديال لونوفو في les kits. كاينين عندنا الاخوان اربعة ديال les références غادي نقدموهم لكم اليوم، لكن الاثمنه غنحطوهم غدا او بعد غدا ان شاء الله. كاين هذا الموديل هذا لونوفو، يكفي انني نهضر على la marque، شارحه راسها، ما يحتاج انني نشرحها. داكشي ناضي، عزل الضوضاء، مايكرو واعر، الصوت واعر، ناضي. الموديل الثاني هو هذا، داكشي ما شاء الله، شوف ال matière ال matière ال matière باش مصوب السلعه، داكشي عجيب ما شاء الله. شوف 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 داكشي تبارك الله، داكشي ناضي. كاين هذا الموديل هذا. المهم اربعة les articles، اربعة الانواع غيكونوا disponibles عندنا الاخوان بعد غد ان شاء الله او يوم غد ان شاء الله باذن الله. وهذا داكشي ناضي، شوف غير البواطه كيفاش دايرة. يعني غنحطوا لكم الاثمنه. ال power bank ديال 20000 ملي امبير اخويا اسامة حتى هو ما نساوش 200 درهم، ناضي هذا. هذا اصلا الشعبية ديالو سبقاتو. 200 درهم الاخوان فقط. كاين عندنا هنا الريدمي نوت 13 برو 256 8، تقريبا جديد بال chargeur ديالو 67 واط. ال chargeur الاخوان مازال في بلاصتو 67 واط. تليفون في اللون الجميل، في هذا اللون الاخضر الجميل، 256 8، الثمن ديالو الاخوان فقط 2700 درهم، 2700 درهم. خويا اسامه، احسن تليفون تقدر تاخذ ب 900 درهم، ماشي مستعمل، جديد 100%، هو الريدمي 12 C، الريدمي 12 C، فيه 64 جيجا، فيه 3 جيجا في ال RAM، فيه 50 ميجا بيكسل في الكاميرا، كيتشارجا بسرعة الشحن 18 واط، زائد الاخوان انه فيه processeur ناضي اللي هو الهيليو جي 85. ما كاينش شي تليفون في العالم غتاخدو جديد فيه الهيليو جي 85. الريدمي 12 C، والثمن، شوفوا الكاميرا كيفاش دايره، شوف التليفون، شوف التليفون كيفاش داير اخويا اسامه، شوف الكاميرا. كنهضروا على شاومي، اصلا السمعة ديالها سابقاها. الكاميرا كيفاش دايره، داكشي ناضي. شوف شوف الكاميرا كيفاش دايره. الثمن ديالو الاخوان هذا فقط 900 درهم، 18000 ريال. يعني هاد المواصفات كاملة اخوان، رانا قلت لكم يلاه التسخينات، مازال ما بديناش. 18000 ريال غتاخذ بهاد المواصفات هذه كامله، الريدمي 12 C. كاين عندنا المعشوق ديال الجماهير، سامسونج ال A 15. هذا خويا اسامة كلشي كيقلب عليه. شوف التليفون كيفاش داير، احسن اختيار غتاخذو ب 1500 درهم. الا بغيتي مع ال adapteur 25 واط 1550، بغيتيه بوحدو جديد مطرق ب 1500 درهم. اخوان ما عندناش فيه بزاف، عندنا 10 القطع. التليفون هو هذا، كيجينا 128، كيجينا super AMOLED في l'écran، كيجينا ب 4 جيجا في ال RAM، كيجينا بكاميرا اللي ناضيه احترافيه، processeur اللي هو واعر، الهيليو الميدياتيك الهيليو جي 99 كما كتشوفوا. منفذ Type-C، المنفذ ديال ليزيات، داكشي ناضي. الثمن ديالو الاخوان جديد مطرق 1500 درهم. ال A15 احسن اختيار ب 1500 درهم. هادشي اللي كاين اخويا اسامه، انتظروا. بقات ال A25 الاخوان، ال A25 بعد ما كنا كنبيعو ب 2850، تخفيض الاخوان 128، 6 جيجا في ال RAM، جديد مطرق الاخوان، الثمن ديالو كيبقى ب 2600 درهم، 2600 درهم. كان معكم محل الكترو عبدو، الى الملتقى ان شاء.